الفنان صفاء، ممكن تقولي كلمة عازي بس؟ اه الفنان صفاء عليكم بقى حتى يا ابن الدكة حد عفاف حد عفاف
ده مش دلوقتي يا زلمه. اتفضل. Thank you.
والله ما قلت عارفك انت دماغك ايه، انت مثلا نزلتي تشوفي حاجه نازله هنا العزا، قلتي قلتي نازله العزا شفتي حاجات مسلسلات انت بتعمليها فقلتيها في شكل ممكن ما تبقاش ده اللي جه في دماغك. انا لسه كنت قايله لك ايه لما كنا يا
بعد النهار.